برني. ايش بيك؟ وقت نروح نصيف؟ بس ينتهي العقد. لا جاوبني. امر شلون ما ولا انا انت خيرك تسافرك، والله لا سافرك. ضحكت علي، قلت لي راح اسافرك، اخذك على جزيرة بالي، على المالديف. شنو هي الجزيرة اللي ببالك؟ بالي. يابا لا ادري هي شنو هي الجزيرة اللي ببالك؟ بالي. يابا لا ادري ببالك شنو هي؟ حبيبي جزيرة بالي، ايش بيك؟ يابا لا ادري هي جزيرة ببالك شنو هي، غير اعرفها شنو هي؟ يا عمري هي دا اقول لك جزيرة بالي. يا ولا ادري ببالك شنو هي ببالك؟ لا تعيط، دا اقول لك ببالي. يا ولا ادري ببالك شو اسمها؟ هي اسمها جزيرة بالي. يا ولا ادري ببالك شو اسمها؟ لا مو ببالي اني، هي اسمها بالي. شو ببالي؟ هي اسمها بالي. يا ولا بالي؟ هي اسمها جزيرة بالي. المالديف. اي المالديف. زين عشا اوديش المالديف، هنا هناك واحدة اعرفها جديدة مسوينها. وديني اي مكان، حتى لو هنا، حتى لو بالصين، بس وديني. باكر اوديك. قول والله. والقرآن. والما ياخذني باكر. زين هسه شو وقت راح توديني؟ وقول والله راح اوديك. والله لو اوديك. حسام جبت كومة فساتين ارد البسها. باكر نطلع والله خلص. باكر. انت كل يوم تقول لي باكر، شو وقت راح يجي الباكر؟ يا بال حارة وين تطلعين؟ يا بال الدنيا تهلج حارة. لا مو هي حارة حتى نروح يعني. زين انت لا مشتري هدوم، انا ما عندي منين اطلع. ما عندي، اشتريت ملابس مال بحر يشق شق، بس يا بال تسوين اياها الخليجيين. وانا اللي صراحة انتظر لحد ما يوصلون ملابسك؟ الله علي يسوي لي يعني، اول ما هذول ما قلت له بالدين ما يقبل. شنو بالدين؟ يا بال هو من شيمن. شيمين. طلبته وقلت له بالدين ما يقبل، يريد فلوس. يريد تشيك. زين قلت لك هاك حاكيهم، انت مو طلبت منهم؟ ايدي خلي ينطوني بالدين. بس اني طلبت منهم ببلاش دزولي. يا بال هو تقولي لهم انا هذا رجلي. لا اني ببلاش دزولي. يا بال هو قول لهم هذا رجلي. انا مشهورة دزولي ببلاش، انت ليش دزولك؟ يا بال دزي لهم، اقول لهم حتى لو اخويا. اي شيء بس خلي ينطوني بفلوس، ما ايش قد طلبت بس ما يبغى ينطوني، يريدون له فلوس. انا هاش بيه بوزك؟ مو الشباب ما يشترون الملابس هواي. ها ليش وجهك يبرج؟ وعافية وجه لا بي حباية لا بي نمشاية. هاي شلك علي، شلك على وجهي، وجهي شلك عليه، شلون ما عندي هاي حباية وهاي حباية طلعت لي، دي كافي دي كافي. مني ويا يحسدني، بقيت الغريب. هاي شلون وجه صافي ما شاء الله تبارك يا ولد، اكف عن وجهي باكر راح اقعد وجهي كله حب، استغفر الله العظيم. اخي قسم بالله هسه باكر راح نروح نولي البحر. هسه خلاص خابر على صديقاتي. نروح هسه نروح نطلع هسه، ايش عندنا؟ انا اصلا ما ضايج ولا اريد افتح بث، الساعة 11 بعد وقت اروح للمطعم. لا قصدي خابر على صديقاتي باكر نطلع للبحر. وين؟ للبحر. بال6 الصبح انا باكر نروح بال6، برد ثلج الصبح بال6، نقابش من قبشه ناخذ. وصار لي شهر اتوسل بيك. يا ول هو باكر نقابش من قبشه الرقادي وناخذ ويانا اكل. بعد من قلت لك نروح انا وياك وحدنا ما قبلت، هسه باكر من الصبح تقعد. يا بال مو حلوة بس وحدنا، مو حلوة والله، مو حلوة والله. بس لا ما راح تطلعني باكر. يا بال والله لا طلع ذاك اروح على البحر. يا قلبي يا روحي فديتك اني. كلهن راح يجين؟ مو مريته حياتي. تدرين يعني من اخذتك لليوم احسك صديقي؟ ما عندي مشاعر اتجاهك. لا يعني بس خل اشرح لك، بس خل اشرح لك. يا ولا اعتبرك يعني مثل اخوي قسم. لا مو هيك بس قفوي. يا ولا مو هيك.